مرحبا أصدقائي، كثر الحديث عن أرخبيل سفالبارد. نتكلم عنه اليوم بكل سهولة ونتعرف على الإجراءات والشروط للدخول والحصول على الإقامة الدائمة والعيش والعمل. طبعا لديكم مجموعة معلومات مع كثرة المشاهدة لفيديوهات أرخبيل سفالبارد، فأغلبنا لديه معلومات شاملة عن هذه المنطقة وماذا نعمل فيها بالنسبة للمناجم أو السياحة، أو بالنسبة للمكان الذي يخبئون فيه أنواع البذور في العالم، أكبر مخزن في العالم. أنا ما يهمني هو طريقة دخول هذه المنطقة وهذا الأرخبيل، وكيف تحصل على التأشيرة ومن أين تحصل عليها. لا تطلب السلطات النرويجية تأشيرة الدخول إلى سفالبارد، ولكن إذا كان لديك متطلبات تأشيرة لدخول النرويج منطقة شنغن فيجب أن يكون لديك تأشيرة إذا كنت تسافر عبر النرويج، يعني أنت داخل منطقة شنغن. هذا شرط أساسي. أنت تتجه إلى السفارة في دولتك، سفارة النرويج، وتطلب تأشيرة عبور حدود النرويج نحو سفالبارد منطقة شنغن في طريقك إلى سفالبارد أو منها. من المهم التأكد من حصولك على تأشيرة دخول مزدوج حتى تتمكن من العودة إلى منطقة شنغن مرة أخرى عبر حاكم الأرخبيل، البر الرئيسي للنرويج، بعد إقامتك في سفالبارد. يمكن للمواطنين الأجانب المقيمين في سفالبارد تقديم طلبات للحصول على تأشيرة الدخول إلى النرويج. عندما تكون في سفالبارد وتريد الدخول إلى منطقة النرويج منطقة شنغن مرة ثانية تطلبها من هذا المحافظ، فلديه سلطة اتخاذ القرارات في قضايا التأشيرات. يمكن للحاكم تقديم المشورة والتوجيه فيما يتعلق بالأسئلة المتعلقة بتشريعات الهجرة، فهو يترأس هذه المنطقة بجميع أمورها في الهجرة، وأيضا تقديم الطلبات إلى مديرية الهجرة في النرويج، هو يتواصل معهم. من المهم أن تدرك أنه حتى لو أتيت إلى سفالبارد وأقمت هنا فإن هذا في حد ذاته لا يؤهلك للحصول على الإقامة أو الجنسية في البر الرئيسي للنرويج. يعني بالنسبة للنرويج لن تحصل على الإقامة أو الجنسية إلا بعد الزواج أو بعد سنوات طوال. أما في سفالبارد فسوف تحصل على الإقامة هناك لمدة طويلة. إذا بالنسبة لساعات العمل لهذا الموقع، إذا كنت في سفالبارد وتحتاج إلى تأشيرة أو مساعدة في شؤون الهجرة فيرجى الاتصال بمكتب الحاكم بين الساعة 9:02:30 زوالا يوم الثلاثاء والجمعة. قد تستغرق معالجة طلبات التأشيرة ما يصل 14 يوم. هنا بعض النماذج PDF تأشيرة الزائر تجديد إذا أردت تجديد تأشيرة الزائر، وهنا الانتقال إلى سفالبارد، الدخول والإقامة ندخل لها. هنا الروابط: مديرية الهجرة النرويجية، واستخدام بطاقة الهوية الوطنية كوثيقة سفر باللغة النرويجية. هذا ليس موضوعنا. هنا معلومات عن محافظ سفالبارد، جزء من مملكة النرويج، والحاكم هو الممثل للحكومة النرويجية في الأرخبيل. أنا أقرأ هذا عليكم لأن هناك من لا يقرأه، لكي نكون على اتفاق ونعرف الشروط والإجراءات. أنت ترسل عبر هذا البريد الإلكتروني، هنا تتواصل عبر هذا البريد من أجل دخول هذا الأرخبيل. نضغط الدخول والإقامة إلى أرخبيل سفالبارد، جزء من مملكة النرويج. إذا كنت تفكر في الانتقال إلى سفالبارد للعيش فهناك العديد من العوامل المهمة التي يجب مراعاتها. تأشيرة شنغن في البر الرئيسي للنرويج ينظم قانون الهجرة دخول الأجانب البلاد وإقامتهم فيها. على الرغم من أن سفالبارد جزء من النرويج إلا أن قانون الهجرة لا ينطبق على الأرخبيل. انتبه جيدا واستمع. لا يحتاج الأجانب إلى تأشيرة أو تصريح عمل وإقامة من السلطات النرويجية للسفر إلى سفالبارد، ومع ذلك إذن هنا لا يحتاج الأجانب إلى تأشيرة أو تصاريح عمل أو إقامة من هذه السلطات. يجب على المواطنين الأجانب الذين لديهم متطلبات تأشيرة لمنطقة شنغن الحصول على تأشيرة شنغن عند السفر من وإلى سفالبارد عبر البر الرئيسي للنرويج. من المهم التأكد من حصولك على تأشيرة دخول مزدوج حتى تتمكن من العودة إلى منطقة شنغن البر الرئيسي للنرويج، يعني خروج وعودة، aller
غوتو بعد إقامتك في سفالبارد. متطلبات الإقامة: على الرغم من أنك لا تحتاج إلى تأشيرة أو تصريح عمل أو إقامة خاصة بك، يجب على الجميع تلبية متطلبات معينة من أجل البقاء في سفالبارد. تخضع هذه المتطلبات لسياسة منفصلة تسمى اللوائح المتعلقة برفض وطرد الأشخاص من سفالبارد. من بين المتطلبات أنه يجب أن يكون لديك الوسائل لتكون قادرا على الإقامة في سفالبارد. تنطبق هذه المتطلبات على كل من الأجانب والمواطنين النرويجيين، وقد يرفض حاكم سفالبارد الأشخاص الذين لا يستوفون المتطلبات. لذلك ينصح أولئك الذين يخططون للمجيء إلى الأرخبيل بالحصول على عمل وسكن قبل وصولهم. لا يقوم حاكم سفالبارد بترتيب العمل وليس لديه نظرة عامة على الوظائف المتاحة. تقدم نظرة عامة على الوظائف الشاغرة باللغة النرويجية إدارة العمل والرفاهية النرويجية على صفحات باللغة الإنجليزية ولكن ليس باللغة الإنجليزية، ومع ذلك تحتوي على معلومات عامة حول العمل في النرويج، ويمكنك الاتصال بهم للاستفسار أكثر مباشرة. خيار آخر هو الاتصال بأصحاب العمل المختلفين. هنا السكن والعمل والمستندات، معلومات للمواطنين القدامى الذين يعيشون في هذه المنطقة. ما يهمني هو هذا البريد الإلكتروني كما ترى أمامك أخي الكريم أختي الكريمة. نضغط على معلومات للمواطنين، لا مانع في تنزيل هذه المستندات. تجدها هنا PDF، تنزل لديك هنا PDF تتعرف على هذه المعلومات، وهذا هو الأرخبيل الرائع جدا ولو أنه بارد. تجد 14 صفحة تتعرف من خلالها. هنا تجد واتي سفالبارد، تجد ما هو هذا الأرخبيل، أرخبيل سفالبارد، جميع هنا الحكومة وبعض الصور والمعلومات، كل ما تريد معرفته عن حكومة وعن سفالبارد، كل ما تريد معرفته في هذا PDF. هنا العمل طبعا في أوقات البرد فهي باردة جدا. هنا بعض الصور، ولكن مؤهلات ومقومات العيش موجودة. هنالك أكثر من 3000 نسمة تعيش حاليا هنا. Children and Family، هنا تجد العائلات، يمكنك الذهاب والهجرة أنت وعائلتك. بعض الصور للأعمال التي يقومون بها. مستشفى أيضا، جميع مقومات العيش موجودة، لا تخف من شيء، وإنما الأجواء الباردة أظن في الشتاء أنها صعبة بعض الشيء، وإنما تحصل على إقامة مدى الحياة في هذه المنطقة. هنا تجد أرقام هواتف وجيميل هنا لبعض القدامى كما سفالبارد تاكسي أوفيس. هنا مستشفى سفالبارد، رقم الهاتف والبريد الإلكتروني إذا أردت العمل في المستشفى كما استعرضنا في شرح لمن استمع وتابع معي. يتطلبون الحصول على عرض عمل قبل مجيئك. إذا حصلت على هذا العرض يمكن أن يرسلون لك دعوة للزيارة أرخبيل سفالبارد وتحصل على تأشيرة شنغن عبور للبر الرئيسي للنرويج ودخول سفالبارد. هذا سهل جدا. إذن هنا بعض بالنسبة للمستشفى وبعض أرقام الهواتف والجيميل البريد الإلكتروني إذا أردت التواصل والاتصال بهم. هنا الدخول والإقامة، تأشيرة شنغن كما قلنا. هذا كله فهو مهم جدا، وكيف تحصل على الشنغن وعروض العمل. أتمنى لكم حظا موفقا. Be sure to smash our like button and subscribe to our channel.